جبرتونا في شوارع مدينة تطوان وفي اليوم الأخير اللي قبل عيد الأضحى المبارك. الدنيا تبارك الله pleine اخوتي، الدنيا عامرة. غادي نعملوا دابا شي دويره في السوق ديال الترونكات ونشوفوا الاجواء كيفاش عامله، واش كاين شي رواج ولا والو. صراحة خوتي الشارع كانت الدنيا عامرة، ولكن دابا في السوق والله الا الدنيا الصراحة ماشي مهم نسبيا. قول لي يا خالد، واش كاين شي رواج ولا والو؟ الرواج اش نقول لك، مع الايام، مع السنين اللي فاتوا هادي شوية وصافي اخاي. ايوي، لا والو، ما بقاتش كما كانت بحال الايامات، بحال السنين اللي فاتوا. دابا شوية وصافي، الانسان كيديباني وصافي، فهمتي؟ مع هاد الغلا اللي كاين، كلشي غالي، الفروته غاليه، الدجاج غالي، البطاطا ومطيشه غالي، الحولي بلا ما نقول لك، باب السلعة عارف. كاين الناس عايدت، كاين الناس ما عايدتش، فهمتي؟ المهم كيتسمى لازم دعوه من الله وصافي. الحمد لله، الحمد لله. ايوا نخرجوا من الترانكات دابا ونمشيو المشوار السعيد نشوفوا الاجواء. جبرتونا في شارع محمد الخامس وغادي نسقسيو الرجل الذهبي على الاجواء ديال العيد. سي محمد، كنتينا خاي مزيان؟ مزيان خاي. الله يحفظك اخاي. غادي نسقسيك واحد السؤال، الله يبارك فيك اخاي، الله يحفظك. اسمح لينا ما داكشي الصواب، الصواب ما كاينش الخاوه. المهم غير غادي نسقسيك واحد السؤال بالنسبة للاجواء ديال العيد، كيف كتشوفها في وسط المدينة؟ واش كاين شي حركة؟ واش كاين شي رواج؟ واش كاين الازمة ولا ما كاينش الازمة؟ هي كاينه الازمه، ولكن يعني داك ال10 ايام الاخرانية ولا ديك السيمانة الاخرانية ديال العواشر هي فين كيتحرك كلشي تقريبا، يعني صحاب ملابس، اللوازم ديال الاضحية. والله يكون في العون الناس اللي جاهم الحولي غالي ولا اللي كنتمناو انه كلشي يدوز ديك الفرحة العيد. واجي شنو الراي ديالك الناس اللي مشاو وسلفوا ولا كذا باش يمشيو يجيبوا حوالي ب 4000 5000 درهم ولا لا حوالي أصلاً صغير؟ يكلف الله نفسا الا وسعها، ولكن يعني اي واحد كتلقى على ديك غتجبر عند الدري صغير ولا شي حاجة، ولا تا هو الجيران عيدوه وهو ما عيدش، ضروري غتجي ديك. في وسط هذا الرواج وهذه الحركة، وكيف ما كنشوفوا بزاف ديال الناس شراو العيد واخا ساوي 4000 5000 درهم الحولي صغير، كيبقى السؤال المطروح هو واش بصح كاينه ازمة او لا ما كايناش؟ خا يوسف، غادي نسقسيك واحد السؤال، واش بصح كاينه ازمة ولا لا؟ صراحة تنشوف دابا كتبان على حسب البيعة والشريه، فهمتي؟ دابا كتما انا اللي كنبيع، كتما انت عارف ال domaine ديالي فين هنايا، كتما الناس قول له فين القشوع، دابا؟ الناس القشوع اللي كاين الاواني الكوزينه، فهمتي؟ الكوزينة بصفة عامة كاملة، يعني كاينه الحركه، ماشي ما كايناش. كاينه الحركة. على حسب، انا نقول لك دابا الناس اللي قبل شكون كيجيو من ديك صحاب المقادات الشفاري والى المهم اللوازم ديال العيد، فهمتي؟ الذبيح. حنايا مثلا ال domaine ديالنا كاين الحركه، ماشي ما كايناش. اش غادي نقول لك، هي الازمة كاين بدات كورونا وكاين الازمة. الاشكال اللي وقع دابا، normalement هذا العيد كان خصو يتلغى. الدخل الفردي ديال الانسان اخر كيتخلص 3000 درهم، 2800، 3500. ما يمكنش ديك الانسان اللي كيتخلص 3000 درهم الحاولي اخاي 2000 درهم، 2200 درهم، عار شراه عار على انه هو حاولي. ولكن ما يمكنش واحد الانسان عنده اربعة العيال في الدار وغيمشي يشري ديك الحاولي 2000 درهم، 2200، هو في الاصل ديالو كيعمل 1000 درهم، يعني الحاولي double في جوج. الحاولي راه اخاي ماشي تابعو الحاولي، المصاريف ديالو، الحنوط ديالو، الفحم ديالو، بزاف د الحوايج كيتبعوه.